السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي المشاهدين في كل بيت، أعزائي المشاهدين في كل مكان. النهاردة جايب لكم مفاجأة كبيرة، وهي تردد قناة طيور الجنة. هنشاهد دلوقتي مع بعضنا ازاي تنزل قناة طيور الجنة. ندخل على الريموت، على زرار منيو، نختار التركيب، ننزل على قائمة الترددات وندوس الزرار الأحمر اللي هو إضافة، ونكتب بقى تردد مع بعضنا: 11 2 5 8. معدل الترميز 27,500. الاستقطاب أفقي. التردد شغال والإشارة تمام 78%، 79. هنروح على الزرار الأزرق وهو بحث، بندوس فتح الشبكة عشان كل قناة تنزل بقى. زي ما شفنا القنوات كلها نزلت. نخرج بقى من اكسيت وندوس حفظ المعلومات. ادي بقى قناة طيور الجنة شغالة وبدقة 180 درجة. نخش على قائمة القنوات، إعدادات القنوات، وندوس اوكي على قناة، ونبتدي بقى نحركها. وندوس على الزرار الأصفر اللي هو حرك. وبكده طيور الجنة شغالة. ما تنسوش بقى تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم.